جنيه بملاليم. مسلسل نهب المال العام اللي فاضل في القطاع العام حوالي 104 شركة ان شاء الله لما هيتباعوا مش هيلاقوا حاجة يبيعوها بعد كده غير الشعب. وطبعا ده متوقع ان احنا في اقرب فرصة هنلاقي نفسنا بنتباع واحد ورا التاني. وكل سنة وانتم طيبين. وهذا البيان مرفوض شكلا وموضوعا ولن يؤتي بأي خير. الوزير كمال الشاذلي ده رده كوزير في حكومة. انا شغلتي والناس منتخباني جاي عشان اراقب الحكومة. ما قال لك من حقك سيادتك واحدة واحدة بس. طيب اذا انا لما عيب او اقول اللي تتناقله وكالات الانباء والصحافة ان رئيس وزراء مصر على مستوى وفد رفيع قاعد في سويسرا وروبي وعمرو دياب طلعوا لهم والناس مش لاقيه تاكل، ده من حق اقوله، ده من حق اقوله. اقروا الصحافه بتقول ايه. رئيس الوزراء ما راحش يحج زي وزير الكهرباء مثلا عشان نقول له الحمد لله بالسلامه. لا، بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. عسير أن يناقش مشروع قانون يخص الأساتذة المحامين على هذا النحو وبالمخالفة للدستور والقانون ولائحة المجلس. تعودنا أن يتقدم السادة مقدمي مشروعات القوانين على باقي المتحدثين، ولكن وقد هانت علينا أنفسنا وهانت علينا نقابتنا وهان علينا المجلس، وأصبحت المنصة لا تنظر لا اللائحة ولا قانون ولا دستور. فإنني وبكل صراحة لا أرتضي مثل هذا الأسلوب وهذا الحصار اللا مبرر له من جانب المنصة، خاصة وأنني مقدم قانون واضح صريح بعيد عن الخبث والخبائث وبعيد عن المصالح، وحرصا وأعلنتها مرارا وحرصا على الحزب الوطني الذي سيسقط في مستنقع الخبث بمجرد إقرار مثل هذا القانون الذي لا مصلحة فيه للحزب الوطني. الحزب الوطني بينزلق وهو ملوش مصلحة، لكن وقد بات الأمر هكذا، وأصبحنا نرى الألسنة معقودة والكراسي ترتعش، بل والأقلام تحكم، ومن ليس لهم في القانون يتحدثون ومن لهم يتحدثون.
اوضح لحضراتكم انه بالنسبة للجنة التشريعية وطبقا للتقرير المعروض على حضراتكم، التقرير بيقول ان هم استعرضوا مشروعات القوانين المقدمة. ما حصلش. انا ما حدش اتناقش معايا في مشروع القانون اللي انا مقدمه على وجه الاطلاق، والاستاذة رئيسة اللجنة موجودة والسادة الاعضاء موجودين. لم يحدث. كل ما في الامر قدم مشروع قانون في ليلة ظلماء الى لجنة الاقتراحات والشكاوى، وفي ليلة ظلماء ايضا نظرت اللجنة هذا القانون، والسيد رئيس المجلس يعلم هذا تماما، والعملية ماشية، لا في دستور ولا قانون ولا لائحة ولا احترام للنواب ولا تقدير لأي مشروعات قوانين بتقدم، وكل الغرض هو خدمة ناس لا بيحبوا الرئيس مبارك ولا بيحبوا الحزب الوطني، ناس بتدور على مصالحها بس، وناس معروفين بالاسم وكلكم عارفينه، ولكن الامن اصبح مسيطر على مقاليد الامور. واللي انا عاوز اقوله ان هذا القانون غير دستوري. حاولتوا توجدوا له مخرج، ما حاولتوش. هو زي ما السيد رئيس المجلس قال انه رايح على الدستورية وهيطعن عليه وهيتلغي، وزي ما تفضل احد الزملاء وقال ياما قوانين طرحت على بساط المجلس واللي اصدروها ماتوا وهي ماتت، وهذا القانون اللي هيصدره مصيره هيموت. وزي ما ربنا سبحانه وتعالى قال لسيدنا النبي انك لميت وانهم لميتون. بس عيب، وبقول اهو عيب ان الكلام ده يصدر ويطلع من مجلس الشعب ورئيس المجلس راجل قانون وفاهم، ويطلع قانون ميت وغير دستوري ويقبل تحت اي ضغط. وانا بقول اهو، وبحمل الدكتور سرور باعتباره رجل قانون ومحامي مسؤولية اصدار مثل هذا القانون بمادته الاولى اللي احنا كلنا عارفين هي ليه والمصلحة مين. وبعدين عشان واحد يقول بمقولة عشان ضرب الاخوان المسلمين في نقابة المحامين، الكلام ده مش هيحصل، وكان حصل من سنة 78 لو الكلام ده صح. الكلام ده مش صح. الكلام ده مش صح. وانا بقول لكم اهو، واول ناس مضرورة واول واحد مضرور هو الحزب الوطني، واول واحد مضرور هو الرئيس مبارك. وانا بحملكم المسؤولية وبحمل رئيس مجلس الشعب المسؤولية اللي انا ما انتخبتوش لحد النهاردة. بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. بني وطني، حزب مصر القومي حزب هذا الشعب. حزب مصر القومي هو الأمل وهو المستقبل. حزب مصر القومي هو اللي هيحقق لكم السلام بيننا وبين بعض، والسلام مع الدنيا كلها. حزب مصر القومي هو اللي هيثبت أركان الديمقراطية في مصر. حزب مصر القومي إن شاء الله هو اللي هيحقق لكم الرخاء، هو اللي هيخلي الشعب يعيش بكرامة. حزب مصر القومي بيقوم على دعامتين أساسيتين: أكتوبر، روح أكتوبر، وانتصار أكتوبر، وهو آية من آيات ربنا سبحانه وتعالى. ولو حبينا نعمل بروفة ليها النهاردة مش هنعرف. وعدينا وربنا أكرمنا وإحنا بنقول الله أكبر. الدعامة الثانية ثورة 25 يناير. 25 يناير اللي رفعت شعار سلمية جاية من السلام، والسلام اسم من أسماء الله سبحانه وتعالى. ودي آية من آيات ربنا سبحانه وتعالى، إن شباب مصر اللي كانوا بيقولوا فيه كلام ما يتقالش ثبت إن مفيش حد فاهم الشباب، ثبت إن مفيش حد عارف قيمة هذا الشباب. 50% من شعب مصر شباب. الشباب هو بكرة،
الشباب له طلبات، الشباب له حقوق وعليه واجبات. انا بقول لشباب مصر، يا شباب مصر، النهارده انت قمت بثورتك ونجحت. ما حدش يقول لك كفايه عليك كده بقى، روح واقعدوا ارتاحوا بقى، انتوا عملتوا اللي عليكم. لا، الثوره مستمره لحد ما نحقق اهدافنا. حزب مصر القومي حزب شباب ثوره مصر، حزب رجاله القوات المسلحه المتقاعدين. كل رجال قوات المسلحه رجالتنا المتقاعدين الحزب ده حزبهم. المفروض ان احنا كلنا مع بعض نعتصم بحبل الله ونحط ايدينا في ايدين بعض عشان خاطر مصر، عشان خاطر بكره، عشان خاطر بكره، عشان خاطر بكره. والسلام عليكم ورحمه الله.